معايا اليوم درت لكم بريوش، يقولوا له بريوش الشاده، ساهل ولي زانغريديون تاني تاعو فاسيل. هاد البريوش واش نسحقو 500 غرام دو فارين، نسحقو كاس كبير تاع الحليب، استعملت هاد الكاس. نسحقو لا فاني، انا درت زوج بيضه. هنا عندي 50 غرام تاع البور ولا تاع المارغرين، عندي خميره الخبز، بتيت كويير كافي تاع لو سيل، وعندي هنا شويه تاع الماء، وعندي 2 كويير سوب دو سكر. عندي 2 كويير سوب تاع دو سكر. لا بروميير شوز واش نديرو، نحكمو هذيك الخميره، ندوبوها في الماء، ندوبولها شويه في الماء، نحركوهم، نخليو هاد كوتي، نخليه هاد كوتي. هنايا انا نستعمل هذا الخلاط، انت تقدري ديري باليد واللي عندها بيتخا سي ميو. بروميير شوز بليتو نبداو نديرو في الحليب قرصه تاع الملح هكذا، لا فاني، et le 2 jusqu'à 3 cuillères à soupe تاع السكر. انا ندير زوج كبار باش كنحشيها بالشوكولا، دونك ما حبيتش ندير بزاف. هنا عندي 2 كويير سوب تاع السكر، نخلط شويه، بعد نبدا ندير لا فارين. هنا نبدا ندير لا فارين، كي نشوفو تخلط شويه ندير البيض، نقص البيض تاعي، فوالا. بعد نبدا نخلط. هنايا ندير الخميره، هذاك الميلونج تاع الخميره والماء، هنا نخلط حتى تولي العجينه. هنا لاباط تاعنا لازم تجي الاستيكي هكذايا. واش نديرو نديرو عليها هذيك الزبده، نشعل على لاباط بالعقل ونبدا ندير الزبده. تقدري ديري باليد، تعجني بالعقل وتدخلي فيه الزبده هكذا حتى تدخل كامل فيها. هاي لك لاباط تاعي كيفاش تجيني. هنا انا غير دخلت لها شويه، غير دخلت لها هذيك الزبده فيها، نحيتها عجنتها باليد هكذا مده 5 إلى 10 دقائق حتى تولينا اون بات الاستيك وتكون ليس كما راكم تشوفوا. هاي لك كيفاش ولات لي لاباط. كملت عجنتها بيديا. دوك واش ندير، نجيب ريسيبيون ندير له شويه تاع الزيت باش ما تلصقليش، نخليها حتى تدوبلي فوليوم يعني تخمر، نعاودو نوليو ليكم نشوفوا كيفاش نشكلوها ونفرسيو لها داخل بالشوكولا. خليتها خمرت لا دوبلي فوليوم. واش ندير هنايا، نحكم شويه تاع الزيت في يديا باش ما يتلصقوش، شويه نحي لها دوك لي غاز لي فيها هكذايا، فوالا. هنايا واش ندير، انا عندي مول كيك، انتي ديري واش حبيتي، غو ولا كاري، ولا انا درت هذا المول هدايا، انتي قلت لك هنا ديري واش حبيتي. دونك نديرو اكوتي، نبدا نشكل حبات هكذايا. هنايا ندير ديريكتومون للمول بور غاني دو طون، ندير ديريكتومون سي با لا بين نحيهم ونديرهم. دونك هنا عندي هاد الشوكولا كيما النوتيلا، بصح انتي ديري اللي عندك. انا ما نحبش نستعمل هادوك كاري باسكو دي فوا كيتقبوا لنا العجين، دونك نستعمل هادية. نحكم هكذا نقطع عجينه، نسي نقطعهم كامل كيف سينو سي با ميشون. نحلها هكذا شويه في يديا، نحكم بتيت كويير
نعمر غير راس الموارفه برك ونحطها او ميليو ونغلق عليها هكذايا. فوالا سي كيفاش نسقمها. تقدري ديري اللي حبيتي، تقدري لا كونفيتور ولا لا كريم باتيسري كيما حبيتي هكذايا. درت ديجا وحده نحطها قدامها هكذا، نزيد نكمل هكذا نحلها هكذا بالشوكولا، نديرها في الوسط ونغلق عليها. سهل بزاف. ليسونسيال تاع عجنيه كي تشوفوا لاباط تاعك خرجت لك هكذا الاستيك، عارفين بلي يخرج لك كيما القطن من الداخل، فريمون يخرج مانيفيك وسهل. تقدري تحطيه ميم للضياف ولا ما يحشمكش هكذا. فوالا انا نكملهم، نعاودو نتلاقاو نشوفو كيفاش نكملوه. هنايا هذا وين كملت عليك. واش ندير؟ نخليها تزيد تخمر بوندون 20 مينوت ولا 15 مينوت، سا ديبو الا كاين سخانه. ومن بعد واش ندير؟ اونتر طون شال الفوغ تاعي 180 دوغري نخليه يسخن. كي يعاودو يطلعوا لي ندير لهم جون دوف من الفوق. انا ندير لهم دي بيبات دو شوكولا. فوالا انت ديريهم اللي عندك، تقدر دير لهم جلجلان ولا اللي عندك. ونعاودو نتلاقاو كي تخمر نشوفوا كيفاش نديرو لها الجون دوف ولي بيبات دو شوكولا. هنايا هام ليك بعد ما خمروا لي خليتهم 20 مينوت يخمروا. راكم تشوفوا عندي ان جون دوف نحركو مليح، زيد له شويه تاع الحليب، شويه برك قطره، زيدو غير شويه تاع الحليب نحرك مليح. نديرو كامل من الفوق. ميم لي زانغريديون ما عندوش بزاف، يدي بيضه وحده ويجي بنين تانيك، داخل يجي كيما القطن. ليسونسيال تاع عجنيه تري بيان، وديروا الزبده على فان يجي ريزولطا شباب. هكذا نديرو كامل من الفوق. كما قلت لكم انا عندي دي بيبات شوكولا، عندي ديري جلجلان ولا ديري اللي عندك. انا ندير له هاد لي بيبات تصبيط لي الشوكولا من الداخل، ندير غير كيلكيزون من الفوق. ندير له هكذا زوج. فوالا دونك هاولي كيفاش يجينا. هنا كنت قلت لكم سخنت ديجا الفوغ، نديرو يطيب. كي نشوفوه بدا يتحمر شويه من الفوق معناتها طاب من التحت، نشعلو له من الفوق ونعاودو نتلاقاو لافان نشوفو كيفاش خرجت لنا الشهده تاعنا ولا الكاطو تاعنا بريوش. من الفوق شوفوا كيفاش جاني. واش ندير؟ غير راهو سخون، عندي لا كونفيتور سخنتها شويه في الميكرووند، نديرها من الفوق باش يعطيلو هذيك لا بريونس. ميم تانيك في الكويزيفلو تقدري ديرلو تانيك العسل، تسخنيها شويه وديريها له من الفوق. نجوزلو كامل. هادوك لي بيبات الشوكولا مازالهم سخونين، نسي كيفاش ما نقيسهمش. ندوزلو كامل هكذا في لي كوتي.
هكذا كما تشوفوا زادوا له في لابغيونس. هنايا نسي نحلو مازال سخون. بسم الله. هاوليك كما راكم تشوفوا هاولي كيفاش جانا، كيفاش جا طالع. شوفوا كيفاش جا طري كي القطن. نحل لكم وحده تشوفوها. بسم الله. شوفوا عاد مازالو سخون. شوفوا كيفاش يجي. شوفوا يجي كي القطن من الداخل. هاوليك وكذا هي الشهده ولا البغيوش تاعي. ساهل بزاف بزاف. قلت لكم ميم لي زانغريديون ما فيش بزاف. ان شاء الله يكون عجبكم وجيسبر تسيوه وتدخلوا لي كومونتير الا ما فهمتوش كاش حاجه. انا ما بقى نقول لكم نتلاقاو dans un autre فيديو ان شاء الله، والسلام عليكم.